السلام عليكم، مرحبا بكم. Cosmétique Bleu Blanc نخيل. نذكركم غير بالموقع تاعنا. بارطاجوا لنا غير شوية live باش نبدا ندير لكم promotion اللي كاين. Bon نذكركم غير بالموقع Bleu Blanc نخيل جاي في quatrième périphérique en face سيدي بشير حدا station سيديغي. مرحبا بكم. راه كاين des promotions cosmétiques بدعية، les meules، كاين les promotions. مرحبا بكم. طلعوا لنا غير شوية live باش نبدا. بارطاجوا لنا ال live le maximum. صح اختي، دوك نهضر غير بشوية، غير نبدا ونبدا نهضر بشوية. نبدو ان شاء الله. Bon راه عندنا pour le cosmétique، صح عندنا هاد الكاسه magique، le prix تاعها كان 90، رجعنا حنا 35. Déjà كنا دايرينها 75، دروك راها 35. شي كاين ثاني، كاين هادو les laits corps، حاجة شباب بزاف، راه 35. كاين هذا ثاني L'Oréal ثاني شامبوان كان 85، راه 50000. كاين Neutrogena حاجة شابه bien sûr، كنقول لكم les prix تاعه كان 115000، انا دايرة 70000. راه عندنا جديد، مرحبا بكم. كاين هذا السيروم 12000. راه كاين côté bébé، كاين فينوس، هادو كاع des promotions. عندنا promotion ثاني في déodorant à partir de 20000، 20000 وطلع، كي ال homme كي ال femme. وراه عندنا ثاني gel douche تاع فينوس راه 13000، وهذا تاع The Best ثاني 20000. هذا côté cosmétique اختي، شغل الماعين ماشي هنا. راه عندنا هاد الشامبو تاع L'Oréal رانا دايرينه كان 100000، رانا دايرينه 65. Les shampoings عندنا les gammes، عندنا Fructis، عندنا Gliss، عندنا Ultra Doux، Elseve. هاي دي Elseve. Les shampoings عندنا هذا نبدو côté lingerie وكاع. Bon pour la rentrée راه كاين des Adidas جدد bon prix bien sûr، راهم 190. كاين la quantité وكاين les pointures. و pour la promotion تاع Snuggle pour femme راه كاين moins 30%. هادو les mules كانوا 45، كانوا دايرينهم moins 30%. ما هادو ثاني دوك تجي تشوف معاك صح. كيما هادو les serviettes. تاع اللي راها تحت. انا دايرين وحده 40 mille، ثلاثة 100 mille. ثاني pour la rentrée عندنا les accessoires pour les filles. Bon prix ثاني bien sûr. عندنا les foulards ثاني، مرحبا بكم. وعندنا ثاني la promotion هذه pour بدعيه، راهي moins 20%. راه كاين les modèles. كيما هذه 115 mille فيها moins 20%. كاين هادو تاني 175 فيهم تاني moins 20%. تولي 145. 175. فيهم les couleurs. وهاد البيجاما راهي 50 mille تاني، راهي promotion، فيها les couleurs تاني. وراه عندنا هاد ال sac تاني جديد، شوفوا كيش شباب، راه 75. كيما هاد ال sac كاع راه promotion تاني. كاع ما بارطاجيتو ال live والو. عندنا les valises ثاني راهم ثاني en promotion، كانوا 2 مليون 150 راهم 1 مليون 800، 5 pièces. كاين تاع 3 pièces، كاين تاع 5 pièces. مرحبا بكم. ثاني راه عندنا les boxers pour l'homme، انا دايرين واحد 40 mille، ثلاثة 100 mille. هادوك هما اللي راهم كاينين، واه هادوك راهم promotion. كاين تاني pour homme. مرحبا بك اختي رواحي. عندنا ثاني les bustiers. راهم 1 مليون 800، راهم promotion 1 مليون 800. لا 5 pièces، 5 pièces هذه كاع كيما كتشوفي فيها. واه لا مانيش حاطين بالوحده، هذه كاع 1 مليون 800. ثاني راه عندنا ايمانويل جان، راه 125. شوفوا شرا كاين، كاين فيكتوريا، كاين زارا. Normalement كاع تعرفوا هذا ايمانويل. عندنا هاد la gamme جديده Uriage، فيها shampoing، après-shampoing، sérum، فيها كلشي. هادي تاع cheveux colorés، هذا شامبوان شباب بزاف، وهذا تاع اللي شعرهم متخسر. خاصة من lisseur، من السيشوار. هذا مليح لكم بزاف. عندنا البروتين، كيراتين. عندنا بروتين Bioplex، الكيراتين كاين شعال من ماركه. عندنا les sticks Rexona، Etiaxil، Etiaxil. وراه عندنا promotion ثاني pour les rouges à lèvres، كانوا 150، انا دايرهم 50. غاسول فلوكس تاع شغل. عندنا le shampoing تاني تاع كيغادو. عندنا تاني les ciseaux. مدام هادي غير جهة cosmétique. سقسيتيني على مواد غذائية sans gluten. المهم مرحبا بكم، راني وريت لكم les promotions اليوم كاينين pour demain ان شاء الله، من اليوم وغدوه ان شاء الله. ميرسي، صحيتو، تصبحوا بخير.